على سلامتكم. يقولوا لي فندق الغلة وطاجين البورناز زوز اطباق مش بعاد على بعضهم، اما الطاجين نتاع البورناز ما نحطوش معاه لا روز ولا برغل، والحكاية اكثر من طبق. فما اللي يقولوا اصلهم من بلاد الاكراد، وجاو زوز عائلات البورناز وكوردة واستقروا في البلاد. هالتاجر كان عنده اسطول نتاع سفن تمشي وتجيب الخيرات السبعة من برا المشرق، روز، سكر، مستكة، فواكه، وفحات وتوابل غريبة وعجيبة. وكي تغلط السفينة نتاعو يعني البورناز، يقوم في المدينة سياح وبراح، والناس تمشي تجري للمرسى باش تشوف هالكنوز الفريدة. وفي نهار من نهارات امرأة من البلدية استاذنت مرت البورناز فماش ما الحاجة تخطبها في بنتها لولدها وتعيش في خير وخمير. الضيفة قاعدة والسفرة تنصبت، فلوكة من الخضرة المفوحة والمعبية باللحم ومجمرة في طاجين نحاس. مرت البورناز عجبها الطبيخ وفرحت وغطست للكوع تاكل وتتبنن. ومن ظرافتها سألت المرأة اش اسمه الطعام الزين اللي كليناه؟ قالت لها بنتي من معزتها وتكبيرها بيكم مشات لوكالتكم وشريت من كل طيب وفاوح، وكي روحت قالت لي يام لازم نستدعوا الحاجة ونذوقوها طاجين البورناز. الحاجة من فرحتها كلات الطاجين وخاطبت الصبية لولدها مرتين، مرة على ذكاها ومرة على قداها. هيا بخاطركم.